الله يا ربي. ودرت غلطه، درت غلطه اللي هي كيما نقولوا كليت الدواء باش ننسى. ما كاش ما تغيروش طوموبيل تروح هكا كيما نقولوا في شربة ميه. كليت الدواء، eh ben كي كليت الدواء موراها ندمت ندامه كحله، ندمت واستغفرت ربي وعاود دوشت وعاود قلت واش راني ندير، هذا قضاء الله وقدره. وعاودت وليت لحياتي الطبيعية normal. انا كشغل هذا ال message حبيت نوجهه كيما نقولوا لاي انسان كيما نقولوا جبد على الطريق ولا دار غلطه ولا كيما هذه، يسمى تقدر تجدد التوبة تاعك وتعاود تولي ربي سبحانه، parce que ما كاش كيف تكمل في الغلطة تاعك. العيب كل انسان يكمل في الغلطة تاعو، ماشي كيف يقولوا واش راني ندير. الانسان ضعيف وما كاش انسان ما كيما نقولوا ما يضعفش، وغير الانبياء الرسل ما يغلطوش، حنا كامل نغلطوا. وحبيت كيما نقولوا نتقاسم معكم هذا الشيء، مادام ربي عارفني واش درت، ما كاش كيف نطلع عليكم منافق ونقول لكم فيديوهات هكا باش نحفزكم وكامل وانا كيما نقولوا غلطت.